تهجموا عليا في les commentaires. نحكي لكم علاش يديروا الكريسماس وواش هو الكريسماس. رانا نشوفوا في الافلام، رانا نشوفوا شجرة الميلاد، رانا نشوفوا كلش، بصح ما على بالكمش شو هذا الكريسماس. هذا الكريسماس c'est-à-dire اليوم سيدنا عيسى عليه السلام هو النهار اللي زاد فيه. بصح عندنا احنا في الاسلام ماشي هو هذا النهار اللي زاد فيه، بصح القور قال لك باللي زاد في 24 ديسمبر. 24 ديسمبر كاينه واحد النجمة في السماء تولي نجمه في السماء تولي كبيرة والضوء تاعها ساطع. هذه النجمة كي تظهر في 24 ديسمبر كل عام والضوء تاعها يولي بزاف ساطع، يقول لك هذا هو النهار اللي زاد فيه سيدنا عيسى عليه الصلاة والسلام. بصح بنت يا براتا، بصح هذا في كتاب الانجيل ماشي في القران. عندنا 24 ديسمبر هو احتفال بمولد سيدنا عيسى. الناس يديروا الشجر، يجيبوا les cadeaux ويتبادلوا les cadeaux فما بيناتهم. بعد ديسمبر غادي يجي عيد اسمه عيد الفصح. حنا دروك رانا في ديسمبر اللي هو اللي زاد فيه عيسى. من بعد Easter holiday، which time توم؟ April، March. كاينه ثاني واحد الاحتفالية تجي اسمها Easter holiday، معناها عيسى تصلب وبعث الى السماء. زعما عيسى كي تصلب وربي رفعه. شوفي عندهم واحد الدين كاع مخلط.